بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في سيتيمة فورماسيون إلكتروميكانيك دي سيستيم أوتوماتيزي وعلى وجه التحديد الإكزيرسيس نيميرو 3 في الإلكترونيك دو بويسونس. دونك من بعد ما خدمنا لوكزيرسيس تعرفنا على الترانزستور وتعرفنا على بعض الخاصيات كيفاش نخدموا الإكزيرسيس. دابا غنشوفوا الإكزيرسيس نيميرو 3 وهذا الإكزيرسيس راه مهم بزاف وفيه كاع العلاقات اللي غادي نخدموا بهم في الإلكترونيك دو بويسونس. دونك نتعرفوا على المونتاج ونتعرفوا على لي كيسيون ونباشروا في لا سوليسيون. بالنسبه للمونتاج اون ريستونس ار سي ريستونس ديال لا شارج، اون واحد التيريستور و اون جينيراتور التيرناتيف. بالنسبه للدوني عطينا الطونسيون ديال الجينيراتور او اس ايكال 220 راسين دو سينوس 100 فوا بي فوا تي. بالنسبه للريستونس دو لا شارج ايكال 10 كيلو دي اوم باردون. pour la question 1 pour un angle d'amorçage de 0 degré, quelles sont les valeurs suivantes pour la charge E max, E efficace, I efficace et la puissance. Question 2. Pour un angle d'amorçage de 60 degrés, calculez E efficace, I efficace et I moyen. Question 3. Le thyristor est remplacé par deux thyristors montés en parallèle inverse pour un angle d'amorçage de 50 degrés pour premier thyristor et 230 degrés pour la deuxième thyristor. Calculez A. La tension anodique d'amorçage des thyristors. B. E efficace, I efficace et la charge et la puissance consommée. 4. Tracer les formes d'ondes de tension aux bornes de la charge. إذا هما كيعطيونا واحد لونغ دامورساج وكيطلبوا منا التونسيون سواء الافيكاس ولا الكورون مويان ولا البويسونس. دونك غادي نشوفوا كيفاش تخدموا هاد ليكزيرسيس، ولكن قبل ما نبداو في هاد ليكزيرسيس هذا غنشوفوا واحد المجموعه ديال العلاقات اللي غادي نخدموا بهم هاد ليكزيرسيس كاملين ديال الكترون دو بويسونس. دونك هاد الطابلو عقلوا عليه مزيان. في حالة إلا كانت هادي سامبل التيرنونس، وفي حالة إلا كانت هادي دوبل التيرنونس. شا كتساوي او افيكاس، شا كتساوي E moyen, شا كتساوي puissance consommée ou bien la puissance contrôlée بحال بحال. بالنسبة ل E efficace، E efficace égale tension maximale sur 2 racine 1 moins alpha sur P plus sinus do alpha sur 2p. Au fait double alternance, E efficace égale tension maximale sur racine 2 racine 1 moins alpha sur p plus sinus do alpha sur 2p. إذا الفرق ما كاين ما بين simple alternance و double alternance، في simple alternance كانت عندنا E max sur 2، في double alternance عندنا E max sur racine 2. هذا هو لا ديفيرونس ما كاين اللي ما بين simple alternance و double alternance بارابور الكورون طونسيون اي افيكاس. واضح؟ غنشوفو دابا لا طونسيون مويان. لا طونسيون مويان في simple alternance on a I max ou bien en moyen égale tension maximale sur 2p facteur 1 plus cos ديال alpha. Double alternance au moyen égale quoi? Égale U max sur P 1 plus cos ديال alpha. بالنسبة ل puissance contrôlée égale quoi? Égale la puissance totale sur 2 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. بالنسبة للإفيكاس بوحدها هي اللي كنضربو في الغاسين، أما هادشي كلشي كنديرو غير بين قوسين. بالنسبة للبويسونس كونترولي دوبل التيرنونس إيكال لا بويسونس توتال 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. دونك فوالا هاد الطابلو ريزيمي هو اللي تخدمو بيه في ليكزيرسيس ديال الكترون دو بويسونس كامل. نبقاو دائما نجبدو منو الاو افيكاس، الاو موين، بويسونس كونترولي، نجبدو منو لونغول دامورساج، نجبدو منو لو طون، اي حاجه غنجبدوها من هاد الطابلو هذا. دونك هاد الطابلو هو الملخص ديال هاد الدرس كامل، حاولوا تعقلوا ليه.
عندنا في simple alternance و double alternance. اش كتعني simple alternance؟ simple alternance ça veut dire إلا كان عندي تيريستور واحد. double alternance إلا كان عندي دو تيريستور اون باراليل. هادشي غنشوفو في ليكزارسيس مزيان وغادي نفهموه. بالنسبة لو efficace قلنا في simple alternance هي u max sur 2 fois racine 1 moins alpha sur p alpha هي l'angle d'amorçage و p راه عارفين هي 3.14 plus sinus دو alpha sur 2p. بالنسبة لو efficace double alternance égale au max sur racine 2 fois racine 1 moins alpha sur p plus sinus de alpha sur 2p. بالنسبة لو moyen في simple alternance égale tension maximale sur 2p fois 1 plus cos alpha. بالنسبة لو moyen في double alternance égale u max sur p fois 1 plus cos alpha. بالنسبة la puissance contrôlée ou bien la puissance consommée في simple alternance égale la puissance totale sur 2 fois 1 moins alpha sur p plus sinus de alpha sur 2p. بالنسبة la puissance contrôlée double alternance égale la puissance totale fois 1 moins alpha sur p plus sinus de alpha sur 2p. Donc on donne le tableau راه واضح. دابا غادي نبداو في l'exercice. بالنسبة للسؤال الأول قالك pour un angle d'amorçage 0 degré quelles sont les valeurs suivantes pour la charge au max شاك تساوي au max. وما عطينا tension ES égale tension efficace اللي هي 220 fois racine 2 اللي هي tension maximale fois sinus 100 pt. إذا au max égale quoi? au max égale 220 racine 2. دائما في الليست كنا كنعرفو بأن ES égale U max sinus أوميغا تي. دونك E max إلا تكون من ورا sinus إلا خديتي غير 220 راه هي efficace خديتي فوق racine 2 راه هي tension maximale. إذا tension maximale هي 220 racine 2. Je pense 311 220 racine 2. Voilà 311 égale 311 volts. C'est la tension maximale. D'abord on cherche la tension efficace. Voilà. شحال كتساوي التونسيون efficace؟ حاول تقول لي العلاقة. قلنا هو بدل المونطاج شنو عندنا غير تيرستور واحد يعني غنديرو simple alternance و التونسيون efficace ديال simple alternance قلنا هو tension maximale sur 2 fois racine 1 moins alpha sur p plus sinus de alpha sur 2p. شحال كيساوي E max هو 311 sur 2 racine 1 moins alpha شحال كتساوي قالك pour un angle d'amorçage de 0 degré يعني 0 sur p plus sinus ديال جوج fois 0 sur 2p. إذا عندنا جوج fois 0 هي 0 و sinus ديال 0 راه كيساوي 0 0 ل 2p 0 هادي مشات هادي 0 ل p 0 هادي مشات غتبقى لي هنا غاسين واحد راه هي واحد. إذا واحد في 311 على جوج راه كتساوي لينا 311 على جوج جوج شحال كتساوي؟ هنا كتساوي ليا او افيكاس اللي هي 155,56 فولت. فوالا طونسيون افيكاس فون. اذا هادشي غنبقاو غير نطبقو داك العلاقات اللي قلت لكم في الطابلو. من بعد ما خرجنا اي افيكاس غنخرجو اي افيكاس. اي افيكاس فاش غادي تخرج بالواضون اون فوا كنخرجو الطونسيون لو كورون راه ساهل. اون لو كورون افيكاس كيساوي لو طونسيون او افيكاس sur quoi? Sur R. E efficace égale 155,56 sur R اللي هي 10 égale 15,55. دونك إذا عندنا بأوم هادي غتخرج بالأمبير. واضح؟ مكاينش مشكل في هادي. تري بيان. دونك خرجنا الأو ماكس و efficace دابا نخرجو بويسونس كونترولي. بالنسبة لا بويسونس كونترولي إيكال كوا؟ إيكال لا بويسونس توتال simple alternance قلنا كنديرو sur 2 1 moins alpha sur p plus sinus de alpha sur 2p. ودابا غنشوفو البويسونس كونترولي ايكال كوا. بالنسبة للفيديو اللي فات شنو قلت لكم البويسونس ديال لا شارج؟ دونك غندير الكورون غادي يخرج ليا من الجينيراتور ديريكتومون غادي يجي لا ريزيستونس. اذا كيساوي طونسيون اي افيكاس فوا اي افيكاس. طونسيون عندنا و افيكاس عندنا. ما بغيتش نديرو هاد العلاقة كنديرو اي افيكاس كاري سيغ ار ولا ار فوا اي افيكاس كاري اللي بغينا كنخدمو بها. بغيت هادي نخدم بها بغيت هادي نخدم بها بغيت هادي نخدم بها كاملين غادي يعطوك لو ميم ريزولطا. دونك
شنو باغي انا؟ باغي لا بويسونس توتال باش نقسم على جوج باش نضربو هادي باش تلقى البويسونس كونترولي. اذا هادي غير البويسونس توتال ديال لا شارج. اذا بالنسبه لو افيكاس ايكال كوا؟ ايكال ولا ندير انا ال اي او كاري، عندي ال كتساوي لي 10 فوا افيكاس اللي هي 15.55 كاري. شوف واش راك تساوي. دونك كتساوي 2420 واط. إذا رجع دابا البويسونس كونترولي إيكال كوا؟ بويسونس كونترولي إيكال 2420 sur 2 فاكتور 1 موان قلنا عندنا ألفا هي 0 sur بي بلس سينوس ديال 2 فوا 0 sur 2 بي. إذا سينوس ديال 0 هي 0 على 2 بي هي 0 هادي مشات 0 على بي هادي مشات. إذا غتبقى ليا 2420 على جوج فوا واحد اللي هي 1210 وات. سي لا بويسونس كونترول. إذا السؤال الأول فون مجرد كنفهمو هذاك الطابلو الأول كنحفظوه وكنعقلو عليه كيخول لنا أن نخرجو كاع ليكزيرسيس مكيبقاش عندنا مشكل في الكالكول. دونك دابا غادي نشوفو في كيسيون 2 كاين لو ميم رولاسيون. الفرق فين كاين في لونغول دامورساج. بالنسبة للسؤال الأول عطينا 0 دوغري، بالنسبة للسؤال الثاني عطينا 60 دوغري. دونك غادي نشوفو كيسيون 2. Pour un angle d'amorçage de 60 degrés, calculer E efficace. Très bien. E efficace égale quoi? Égale E max sur 2 racine 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. دابا نتابعو معايا مزيان حقاش في الاول كانت عندنا زيرو ملقيناش مشكل. دابا غتنتابعو معايا. بالنسبة للطونسيون ماكسيمال راه ما كيتبدلش هو 311 sur 2 racine 1 moins alpha شحال كتساوي 60. ها هي 60 sur بي. هاد بي ماشي هي 3.14. هاد بي كنحطوها بالدوغري يعني كتساوي ليا 180 180 واضح. هي 180 زائد سينيس ديال دو الفا. الفا شحال هي؟ السين في جوج هي 120 sur 2P. هنا عاد كنخدم بي بالراديان اللي هي 3.14. إذا هاد بي هنايا كنخدمها بالدوغري وهاد بي كنخدمها بالراديان. واضح؟ ندير الكالكيل ونشوف شحال كتساوي. بالنسبة للي مكيعرفش يستعمل الكالكيل غادي نحاول نديرها قدامكم هنا باش تبان مزيان. إذا عندي 311 sur 2 racine 1 moins ألفا هي 60 على 180 زائد سينيس ديال 120 على جوج 3.14 هي 6.28 على جوج فوا 3.14 شحال كتساوي؟ باس ايرور بلاتي غادي نعاودها. عندي 311 على جوج فوا راسين 1 moins 60 sur 180 plus sinus de 120 sur 6,28. Donc égale 130, 139 ou bien 140. يعني 139,48 volts. C'est la tension efficace. دونك فهمتو كيفاش درت ليها. داكشي اللي كاين هنايا رسمته في الكالكولاتريس عطاتني ندير الريزلت. دونك نتمنى تكون مفهومه. بالنسبه لو افيكاس قلنا الوضع ينفع يكون عندنا لو طونسيون لو افيكاس كندير لي او افيكاس سور ار اللي هي 139,48 سور ار اللي هي 10 ايكال 13,94 امبير.
فوالا دونك هذايا لو كورون افيكاس. بالنسبه للكورون اي مويان، باش نخرج الكورون اي مويان خاصني لا طونسيون اي مويان، يعني اي مويان ايكال كوا؟ ايكال او مويان سور ار. دونك هنا باش نخرج لو كورون خاصني طونسيون او مويان. او مويان ايكال كوا؟ سامبل التيرنونس قلنا هو طونسيون ماكسيمال سور 2 بي 1 بلس كوس ديال الفا. Tension maximale égale quoi? Égale 311 sur 2P. 1 plus cos alpha, les Westin. Donc on a 311 sur 3 في جوج اللي هي 6 فاصلة 28 fois 1 plus cos 60 égale quoi? Égale 74,28 volts. C'est-à-dire la tension moyenne au moyen. إذا لو كورون إي مويان كيساوي أو مويان اللي هو 74.28 على ار اللي هي 10 شحال كتساوي 7.42 أمبير. 7.42 أمبير. إذا فهمتو كيفاش خرجت لا كيسيون دو قالك بوغ ان انغول دامور 60 دوغري كالكل او افيكاس رولاسيون او افيكاس لوا دوم اي مويان. باش تخرج اي مويان خاصنا نخرج طونسيون اي مويان باش درت لوا دوم كذلك. دونك هذا السؤال الثاني خرجناه. دابا اون باس لا كيسيون 3. بالنسبه لا كيسيون 3 قالك لو تيريستور اي رومبلاسي باغ دو تيريستور مونتي اون باراليل. ها دابا هاد التيريستور بدلناه بواحد جوج ديال التيريستور اون باراليل. يعني المونطاج كي غادي يولي عندنا في الاول كان عندنا بحال هكا، كان عندنا غير تيريستور واحد ياك. دابا كي غادي يولي عندنا دو تيريستور. monter en parallèle. Donc الكاشيت الانود الكاثود. هذا في سبيل ديال الفوا البراتيك. اما بالنسبه للشيما هو يعطيك دو تيريستور اون باراليل. دو تيريستور رومبلاسي بار دو تيريستور يعني جوج مونتي اون باراليل يعني على التوازي. انفيرسي ça veut dire ماكسين، يعني الكاثود ديال هذا مع الانود ديال هذا والكاثود ديال هذا مع الانود ديال هذا. هذه انفيرس. بوغ ان انغول دامورساج 50 دوغري بوغ لو بروميير. ها لو بروميير لونغول دامورساج ديالو هي 50 دوغري. بوغ لو بروميير تيريستور اي 230 بوغ لا دوزيام دوغري، والثاني عنده 230 دوغري. قال لك كالكيلي لا طونسيون انوديك دامورساج تيريستور. كيفاش كنكالكيلي؟ شنو هي الرولاسيون باش نكالكيلي لا طونسيون انوديك؟ طونسيون انوديك او ا ايكال كوا؟ ايكال او ماكس فوا سينيس ديال الفا. دابا غتقول لي وراهم عطينا جوج ديال لونغول دامورساج، عطينا 50 وعطينا 230. باش غادي نحسب واش ب 50 ولا ب 230؟ هنا غنقول لك حسب لي بالنسبه للاول اللي تيكون بوزيتيف عندي او ماكس سينيس ديال 50 ديال الاول كيساوي ناقص او ماكس سينيس 230. ولا جربتيهم غتلقاهم لو ميم فالور. وغادي نجرب. عندنا او ماكس هي 311 في السينيس ديال 50 شحال كتساوي 238. ها هي 238.23. وغنديرو ناقص او ماكس اللي هي 311 سينيس ديال 230. ها هي عطات 238 عطات حتى هي بوزيتيف او لو ميم فالور 238.23. اذا او ماكس سينيس الفا 1 كيساوي ناقص او ماكس سينيس الفا 2 اللي هي 238.23 فولت. هذا هو الطونسيون انوديك. دونك عرفوا لي الطونسيون انوديك هو لا طونسيون ماكسيمال فوا سينيس الفا. اون باس لا كيسيون بي. قال لك efficace de la charge et la puissance consommée. يعني الطونسيون efficace ou le courant efficace et la charge
et la puissance consommée. سؤال P. باش كنخرج ال E efficace شنو كتساوي E efficace؟ دابا خصكم تردوا البال. في الاول كان عندنا تيرستور واحد كنا خدامين برولاسيون ديال سامبل التيرنونس، اما دابا ولات عندنا دوبل التيرنونس. كيفاش دوبل التيرنونس؟ راه قال لك تيرستور غومبلاسي باغ دو تيرستور. دابا ولاو عندنا جوج تيرستورات اون باراليل. في الاول كان عندنا غير واحد، دابا ولا عندنا جوج. يعني في الاول كنا خدامين بسامبل التيرنونس، دابا نخدمو بدوبل التيرنونس. فوالا. اذا شنو هي رولاسيون دوبل التيرنونس ديال او افيكاس؟ راه هي او ماكس سور راسين دو 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. داك ركزوا مزيان. بالنسبة للطونسيون ماكسيمال قلنا هي 311 sur racine 2 racine 1 moins alpha قلنا هي 50 sur P اللي هي 180 plus sinus ديال دو alpha اللي هي 50 fois 2 اللي هي 100 sur 2P اللي هي 6,28 اللي هي 3,14 fois 2 اللي هي 6,28. دونك ندير لابليكاسيون نيميريك غنشوفو فيكاش غادي تخرج. On a 311 sur racine 2 fois racine, on a 1 moins 50 sur 180 plus sinus 100 sur 2P. Donc égale 206,17. 206,17 volts. C'est la tension efficace. بالنسبة au courant efficace égale quoi? Efficace égale la tension sur R. Il y a 206,17 sur 10 égale 20,61 ampères. Voilà le courant efficace. Et la puissance consommée. Puissance consommée égale quoi? Égale la puissance totale sur la puissance totale. On a double alternance. Donc, on a puissance consommée égale puissance totale fois 1 moins alpha sur P plus sinus de alpha sur 2P. بالنسبة للبويسونس توتال كيفاش قلنا كنخرجوها؟ قلنا عندنا ثلاثة العلاقات، سواء بالاو افيكاس فوا الاي افيكاس، او بيان ار فوا لو كورون افيكاس كاري، او بيان يو افيكاس كاري سور ار اللي بغيتي. عندنا يو افيكاس وعندنا الاي افيكاس هو خرجناه، اذا نحاولوا نخرجوه بهادي. عندنا ار ايكال كوا، دونك بي توتال ايكال ار اللي هي 10 فوا اي افيكاس شحال لقينا هي 20.61 كاري. دونك 20.61 كاري ايكال كوا، ضربناهم في 10 غتعطينا 4247.72 4247.72 واط. هذه هي لا بويسونس توتال. إذا شنو كتساوي هنايا؟ قلنا 4247.72 فوا 1 موان ألفا اللي هي 50 سور 180 بلوس سينيس ديال دو ألفا اللي هي 100 هاكا 50 فوا 2 اللي هي 100 سور 2 بي 2 فوا بي جوج في 3.14 شحال كتساوي؟ donne 1 moins 50 sur 180 plus sinus de 100 sur 2p. Donc, puissance consommée égale 3733,57 watts. إذن هذه هي لا بويسونس كونسومي. فين وصلت دابا؟ عندنا efficace et la puissance consommée de la charge. دابا وصلت السؤال الرابع، قالك tracer les formes d'ondes de tension au bord de la charge. Très bien.
دونك هادشي واضح. دونك نتوما عندكم الفيديو اللي بغا نقول شي حاجه انفو يدير بوز ونقول هادشي. دابا غندوز كيسيون 4. بالنسبه للجينيراتور او اس كيخرج ليا سينيال سينيسويدال فورمالي مفيهاش مشكل اس تي. بالنسبة للسينيال ردوا معهم البال حقاش كيتعطاو الأغلبية في الامتحانات. دونك كيف قلنا بالنسبة للتيرستور السينيال ديالو ديجا شفنا في هذيك الحلقة. دونك في السامبل التيرنونس كيدوز، في الالتيرنونس بوزيتيف كيدوزها والالتيرنونس نيجاتيف كيبلوكيها. هذا بالنسبة للتيرستور واحد. غنديرو ديال تيرستور واحد وغنديرو ديال جوج. بالنسبة لتيرستور واحد قلنا في السامبل التيرنونس كيدوز، ولكن ما كيدوز كنعطي واحد لامبيلسيون ديال الكاشيت عاد كيتامورسي ليا التيرستور هاكا. وفي النيجاتيف من الكاثود الانود كيكون بلوكي ما كيدوش. بالنسبه للبوزيتيف كيدير كيدوز مي تا كنعطيو واحد لامبيلسيون ديال الكاشيت عاد كيتامورسا. بالنسبه للنيجاتيف بلوكي انسي دو سويت امبيلسيون كيتامورسا فاسون نيجاتيف. هذا تيرستور واحد. مي دابا الا كانوا عندنا دو تيرستور حقاش هو قال لك لو تيرستور مونبلاسي باغ دو تيرستور مونتي اون باراليل انفيرسي. عندنا واحد جوج تيرستور اون باراليل انفيرسي يعني واحد كيشوف في الاكس ديال الاخر. تري بيان. دونك هذا غير وضحنا به. دابا غنشوفو اللي دايرين عندنا في السيركوي. بالنسبه للاول ملي كتكون عندي لاليمونطاسيون من الانود للكاثود غادي يكون بوزيتيف، يعني غادي يكون بوزيتيف وكما يتامورسا صافي واحد لامبيسيون بار كاشيت. فوالا ها هو الاول. وبالنسبه للثاني الثاني قلنا مانفيرسي معاه يعني اش كيدير ليا داك اللي مانفيرسي معاه كيدوز ليا غير نيجاتيف، وهذا كيدوز الواحد كيدوز البوزيتيف وواحد كيدوز نيجاتيف. بلاتي فوالا راه كيبان لكم. فوالا دونك ملي كيكون عندي لاليمونطاسيون جايه من هنا هذا تي 1 كيكون باسون وهذا تي 2 كيكون بلوكي حقاش الكاثود كيبلوكي ليا السينيال. دونك هذا ملي كتكون لاليمونطاسيون جايه من هنايا يعني بوزيتيف تي 1 كيكون باسون اون فوا كتوحد لامبيلسيون كيتامورسي التيرستور. ملي كتكون دابا لاليمونطاسيون نيجاتيف حقاش هذا راه التيرناتيف مره بوزيتيف مره نيجاتيف. دابا ملي كتكون عندي هنايا نيجاتيف حتى هو كيتبلوكا ليا حتى كتكون عندي واحد لامبيلسيون عاد كيتامورسي ليا مي نيجاتيفمون. هنايا بوزيتيف كنرجع للاول كنعطي واحد لامبيلسيون كيتامورسا عاد كيتامورسي التيرستور. بالنسبه للالتيرنونس نيجاتيف حتى هو حتى كتكون عند واحد لامبيلسيون عاد